السلام عليكم شباب، كيف حالكم؟ بخير. انا يلاه ساليت الرياضة والحمد لله. هذا الفيديو غيكونوا فيه ثلاثة ديال المواضيع، بقاو معنا. الله شي شباب، هذه تقريبا فيها واحد 300، شي 300 متر. جا ورايا واحد خينا وباز. والله العظيم الى الرياضة راه رحمه. واحد خينا جا من ورايا وبعدا راه ضرب غابه كلها ضرب. دابا راه خارجين، حنا خرجنا دابا، انتما كتشوفوا خرجنا، ضرب غابه كلها بواحد ال rythme، وجاينا كنشوف فيه من بعيد بعدا في الجهة الاخرى جايب واحد ال rythme، وقلت هذا ال rythme عنده زوين. وصلت لحدايا هو يديباسيني، قال لي bonjour، هو يديباسيني وانا قلت راه نتبعو نضرب معاه بعدا هاد 300 متر اللي بقات لي انا، حيت انا وصلت انا دابا للطوموبيل هنايا، نضرب معاه غير 300. والله العظيم الى جوفي خرج. هو السيد غادي عادي بواحد ال rythme، تبارك الله وصاحبي. شو يا شباب، اقسم بالله العلي العظيم الرياضة رحمه. الناس اللي كتريض ديما وكتداول عليها دائما، كيدير تريضو تريضو واخا جوج مرات ولا ثلاث مرات في السيمانة كيجريو. والله العظيم الا كدوز واحد الفترة كيشوفوا النتيجة ديالها، كيشوفوا ريوسهم بلي عندهم واحد ال rythme بخير وعلى خير وغاديين، يعني ما سخفانين ما والو. ولكن الغالب الله خويا، جريت انا ضربت الغابة كلها في هذا ال rythme هذا ديال هنا، واقسم بالله العظيم ما ضمت معاه كما تنقولوا. والسيد مشى ضربها لهيه، مشى الطريق غادي عادي. وانت شوفوا دابا هذا كي غادي تا هو كيجري، سبحان الله العظيم. صافي ها انتم شوف بنادم يلا وعامر هذا شوية وكيجري، تبارك الله صاحبي عنده واحد ال rythme يا خويا. والله العظيم الا ضايعين، ماشي ضايعين، حنا مضيعين ريوسنا، حنا مضيعين ريوسنا يا شباب. يا شباب خرجوا ترينيو، خرجوا تجريو، بارك عليكم من الحشيش ومن الكارو. راه هضرنا عليها ديما وكل مرة كنذكر بها الشباب والاصدقاء ديالي. انا فرحان لهم بحال زكي كاشيطو ومصطفى كليات اللي حيدوا عليهم التدخين. انا حيدته في الثمانينات، ضربت فيه 5 سنين ديال فافوريت عباد الله، 5 سنين كنت كنكمي كارو، بديت عب فافوريت. تصوروا دابا كون بقيت دابا حتى لهنايا كي غادي نولي؟ الله يجعل السلامه. ولكن الفضل كيرجع لله تبارك وتعالى. الاخوة هادو تا هما اللي حيدوا عليهم الكارو راه كيشكروا الله ديما. فين ما كنذكر لهم هاد القضية دي ديال الكارو تيقول يا حمدتك يا ربي وشكرتك، لان راها مصيبة. زكي قال لي ملي حيد الكارو، قال لك يلاه يعني الايام الاولانية هاد الشيء هادي كانت كضرو بحال الا ما عرف شنو شي عرق غادي تطرطق ليه ولا ما نعرف، ولكن بفضل الله تبارك وتعالى صبر وزير راسو. وبعد قال لي وصلت واحد الفترة وليت كنمرق نشعل كارو قدام الدراري اللي ما تيكميوش. هذه النفس، هذا دار النفس. وكيف مصطفى قال لي حتى هو حيد الكارو. اللهم لك الحمد والله يعفو على الجميع. حنا قلنا العفو يعني سميتو عليه راه عندها معنى اخر، ولكن كنتمناو نرجو من الله تبارك وتعالى هاد الاخوة هادو يديروا مجهود، يديروا مجهود، لانهم خصهم يديروا مجهود وحيد عليهم التدخين، لان راه مصيبة التدخين. راه ماشي راه الصحة مشات والمرض جا، الصحة مشات والمرض جا. ماشي واحد ما عنده صحة وراه عيان وعا غادي هكايا، لا، ما عنده صحة ومريض والعياذ بالله. مصيبة الكارو، التدخين مصيبة. انا الصديق ديالي راه غيشوف فيديو راه غادي يعرفو. صديق ديالي قال لي الاب ديالو الله يرحمه كان تيكمي وبقات ليه شي يومين ولا قبل ما يموت يومين، الله يجعل السلامه، وتيكمي الكارو والعياذ بالله. يا سيدي ربي تبعد علينا هاد البلية وتبعد على ولادنا وتبعد على اولاد المسلمين كاملين وعلى كل من شاهد هذا الفيديو هذا ومبلي بهاد البلية دي، الله يعفو عليه والله يبعد عليه هاد البلية. خصو يدير مجهود ويدير النفس كيف ما داروه ناس اخرين. والسلام عليكم ورحمة الله. لا حول ولا قوة الا بالله. هاد العود هذا اللي كتشوفوا فيه هنا في الغابة حنا كنجريو، شوفوا واحد السيد لهيها، شفت واحد الطوموبيله هيا هنا الطوموبيله هذه راه هضرت مع داك السيد اللي تما، هو وولدو كيقطعوا الخشب، تيقطعوا الشجر، تيقطعوا الشجر وتيقطعوا الخشب وتيقردوه كيف ما كتشوفوا. هاد العود هذا اشنا هو القصة ديال هاد العود هذا وعلاش كيتقرد؟ لان انا كنجري هنايا دابا، شوفوا هنايا مقطعين هنايا بزاف ديال الشجر وكنجري، انا كنجري كيف ما شفتوا فيديوهات سابقه كيكون طروفه ديال العود بحال هادو. عاوتاني ها انتم طروفه ديال العود هاكم مقطعين بحال داكشي ديال ال cheminée. اشنا هي القصة ديال هذا العود هذا وعلاش كاين هنا وكاين هنا وكاين هنا؟ هضرت مع السيد. دابا هاد الغابة هادي ديال. ديال ال domaine ديال الحكومه، فهمت؟ يعني وعندها واحد البيرو وعندها ناس يعني مكلفين بها. اللي بغى العود باش يسخن يدير ال cheminée، ولا بغى العود، المهم بغى العود يدير به داكشي اللي بغى، يطيب به ولا يدير داكشي اللي بغى. كيجي هنايا كيمشي لذاك البيرو وتيقول لهم خصني القد والقد، يعني هما كيبيعوا بالمتر مربع. تيقولوا ليه ماشي مشكل، حنا غادي نعطيوك في البلاصة الفلانية. هاد الغابة فيها شوارع كما شفتوا ديك النهار ملي كنت غادي بالبيكالا وانا نتوضر، كاينين بانوات هذاك الشيء وانا نتوضر. هذه فيها شوارع، تيقول ليه سير الشارع فلان فلاني وغادي نقيدوا ليك يعني الشجر اللي خصك تمشي تقطع. هو كيجيب هذيك اسمو ذاك المنشار électrique ديالو باش يقطع الشجر اللي هما علموه. يعني كيدوزو تيقولوا لي شحال بغيتي من مربع، هما عارفين من متر مربع، هما عارفين يعني الشجرة شحال كدير ديال، كتكون زايدة شي شوية ماشي مشكل. كيجيو همايا وكيماركيو بالصباغه، يماركيو بحال دابا. ها انتم شوفوا هذه، وقيله هذه حتى هي دايرين، ها انتم شوفوا فيها الصباغه، ها هي كاع دايرين الصباغه بيضاء هنا. ما عرفتش كتبان لكم، شفتوا كتبان وقيله هنايا كتبان. المهم ها هي الصباغه بيضاء، ما عرفتش كتبان لا. المهم كيجيو كيماركيو الشجرة، كيديروا ليها الصباغه. شوف هما على حسب داك الشيء اللي commanda، شحال من متر مربع، واحد جوج ثلاثه، كيجيو كيماركيو ليه داك الشجر اللي خصو يقطع. وعاده تيكون في حافة الطريق، فهمتوا؟ ها حافة، ماشي كيكون بعض المرات تكون شي حاجة لداخل عا شي شوية هنايا. هذه الشجر اللي خصو يتقطع، اللي كبير مثلا واسمو وعنده 100 عام والصرف، تيخليوه باش يحافظ على سميتو عليه على الغابه، يعني يحافظوا على داك الشجر ويحافظوا على الطبيعة باش ماشي يهرسوا اي شجرة. المهم كيجي بنادم كيجي كيقطع العود. الحاجة اخرى وهي هذا العود هذا اللي كيقطع تيكون سارد، يعني تيكون ماشي سارد وانما تيكون humide، humide يعني فيه شوية ديال الماء، فهمتوا؟ ماشي ناشف ناشف. تيجي تيقطعو تيقردو وتيحطو وتيخليه عام، يعني تيبقى في بلاصتو. داكشي اش كندوز انايا، كنت كندوز كيبان لي بعض المرات الخشب مقطع ولا كحل، يعني دازت عليه بشحال 6 شهور 8 شهور والعود باقي. وراه هذه هي القصة، يعني بنادم تيجي يقطع العود ما يقدرش يديه معاه، تيخليه هنا حتى كينشف. ولكن بعض المرات كيجيو شي مساخط الوالدين، يعني سميتو عليه بالتخبيه، كيجيو كياخذوا شوية ديال العود من داك اللي مقطع. وراه قالها لي السيد، قال لي الا شتي شي واحد سميتو عليه، قال لي راه ممنوع، قال لي راه خصك déclarer به وداك الشيء، يعني ممنوع يجي شي واحد يجي ياخذ لك السلعة ديالك انت اللي شاريها، حيت هو راه شاريها، العود راه ديالو. وهذا الصف هذا كله اللي كتشوف راه عنده عاد طوموبيله صغيرة، وهذا الصف هذا كله اللي مقطع فيه العود، قال لي الصف كله ديالي وهذاك الصف اللي جهة اخرى. يعني وقطع العود بزاف لانه محتاج ليه، واقيلا كيسكن في شي عروبيه وعنده ال cheminée وكيطيب به ولا كيسخن به. راه كاينين des chaudières اللي كيسخنوا الدار كاملة بالعود، وبين عليه جاي من العروبية، ما سولتوش منين جاي، فهمتوا؟ قال لي هذا العود هذا كله ديالي، يعني اي واحد داز من هنا ما خصوش يقرب ليه. هذه قصة ديال هذا العود هذا يا شباب، اللي بغى يشري وكيتباع شوية رخيص على المكازا. المكازا غتمشي تشريه موجود، يعني موجود ناشف، ولكن هنايا تقدر تاخذو حتى هو، حتى هادو يقدروا يبيعوه لك. يعني هذا السيد هذا اللي شرى العود يقدر يبيع لك حتى هو شوية ديال العود، ولكن خص تخليه ينشف في الدار. هذه هي القصة ديال هذا العود هذا. صباح الخير عليكم يا شباب، كي دايرين؟ بخير. خليت الكاميرا في الطوموبيل، الكاميرا الاخرى اللي كتبين من الفوق. المهم هزيت على التليفون، جيت دابا خرجت باش نجري عاوتاني اليوم. وهذاك السيد اللي هضرت لكم عليه هذيك النهار في الفيديو باقي تما. والبرد عرفتي دابا راه دار واصله واقيلا شي 1 degré ولا ما نعرف شحال، عرفتي راه السميقلي. شوف الارض كي دايرة، شوف الارض راه تجمدات، شوف راه الثلج، شوف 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 شوفوا الارض كي دايرة، شوف راه الثلج، هذا شوف شتي الثلج السميقلي وبنادم تما. انا دخلني الشك، ماشي دخلني الشك وانما شوية فضولي، بغيت نمشي نطلع على ذاك بنادم نشوفو واش كاين، عندك يكون مات ولا شي حاجة، لان بنادم كينعس دابا في سميتو عليه في البرد ما كيشعرش، وكتجيه واحد كتسمى hypothermie وكيموت بنادم، كتجيه crise cardiaque وكيموت. باغي نمشي نطلع على هاد خينا هذا، نشوف ندير راسي عا كنجري ونقلقل السوق، سبحان الله يكون مات ولا ما كاين حتى واحد. والعلم اللي حنا غنشوفوا وقت يكون عاوتاني عنده شي كلب ولا شي حاجة ولا شي، احنا نغامروا ونشوفوا، حنا ما نتوكلوا على الله. يلا معنا شباب، شفتوا فين كاين شباب؟ ليه. ناري خرج. دابا المشكل وهو مع التراب هنايا، ما كان داز شي tracteur تبغي عاد دردك غادي تعكل. اواه كيبان لي واه piéton وما كاين حتى واحد. عباد الله، سيجي معايا شي فردي هنايا باش ندير راسي عا كنتريني. اسكتوا الشباب، الله يخرجها بخير. راه بعدنا على الطريق مسخط، لما كاين حتى واحد واقيلا. غادي نمشي ليه منين؟ غنمشي ليه من هنايا. هادشي بان ليا شي شكل باش نبعد من هنا، نجي ليه من ما عرفت فين هو بعدا الباب ديال الكيطون. واش هاد الجهة اللي من هنا ولا من الجهة الأخرى؟ سي شباب، هو هنايا. Allô, chef? Y a quelqu'un? Allô? Y a quelqu'un, chef? Chef, y a quelqu'un? Allô? Et t'as besoin d'aide, mon ami? أنا معاك كنهضر وصافي. Chef, y a quelqu'un? هذا كيكون شي بلاصة أخرى، خرج يقضي شي غرض ويجي غادي يلقاني، غادي نحل ليه سميتو عليه هادي ديالو. والله ما عرفتش واش كاين شي واحد. Chef, y a quelqu'un? Allô, chef? ناري والله العظيم ماشي بان ليا. بدينا نقربو نتوكلو على الله. Chef, y a quelqu'un? Allô? باقينا ما كاين حتى واحد. والله العظيم الا كناخدو حتى حنايا ال risque. غادي نهز شي عصا كبير. شي عصا كبير. خرج ليا شي واحد يبغي يكريسيني ولا شي حاجة. توكلو على الله. ناري ما كاين حتى واحد. Y a quelqu'un, chef? Chef, y a quelqu'un? Excuse-moi? Y a quelqu'un, chef? Allô? Excuse-moi? Y a quelqu'un? Chef, y a quelqu'un? Chef, y a quelqu'un là? Est-ce qu'il y a quelqu'un? Chef? Est-ce qu'il y a quelqu'un? Y a personne? Est-ce que t'as besoin d'aide, mon ami? Hein? هادشي بان ليا فشي شكل هنايا. T'as besoin d'aide? Chef, t'as besoin d'aide? باقي ما كاين حتى واحد. واش نحل ولا لا؟ Chef, t'as besoin d'aide? Hein? Y a quelqu'un, chef? Excuse-moi? Mon ami, t'as besoin d'aide? T'as besoin d'aide, mon ami? Hein? لأن كاين جوج ديال السدات. ولي هادشي هنايا ما ماشي، بحال يكون شي واحد ميت ولا شي حاجة. T'as besoin d'aide, mon ami? كان شي واحد كيجري هنا يجي معايا الساعة. والله العظيم إلا هادشي كيخلع بالرب العظيم. Chef, t'as besoin d'aide? العظيم ما عرفتش واش كاين شي واحد. Y a quelqu'un, chef? السيد مات ولا شي حاجه. لا والله العظيم. Est-ce qu'il y a quelqu'un? Chef, t'as besoin d'aide? جيت شي عصا ولا شي حاجه سبلاو في اللاص ولا شنو؟ Chef, y a quelqu'un? Y a quelqu'un, chef? Allô? Allô? Chef, y a quelqu'un ici? Est-ce qu'il y a quelqu'un? Chef, est-ce qu'il y a quelqu'un? Allô? كاين واحد هنايا. Allô, chef, y a quelqu'un? ها؟ كاين واحد. Chef, y a quelqu'un? ما كاين حتى واحد واقيلا. Chef, y a quelqu'un ici? كاين حتى واحد واقيلا. هادشي خلع حمزة. Y a quelqu'un, chef? Allô? Allô, y a quelqu'un? ما كاين حتى واحد، ما كاين حتى واحد شباب. الو، ما كاين حتى واحد. Y a quelqu'un, chef? ها؟ Non، كاين ها الحوايج، ما كاين حتى واحد. صافي، ما كاين حتى واحد شباب. Allez hop، سد هادشي هذا، هادشي كي كان. صافي، سالا الفيلم. ناري خرجت منا يا مساخيط. صافي، هذا abandonné، تيجي واقيلا يبات مرة مرة ولا ما نعرف، مسخوط حط حوايجو شي clochard ولا شي حاجه. المهم سالا الفيلم شباب، ما كاين حتى واحد. غنمشيو نكملوا الجريه، خفنا حيكون مات المسخوط ولا شي حاجه. هانتوما كتشوفوا وحدو هنايا، ما كاين حتى واحد داير به. انت كتغوت بوحدك وما كاين حتى واحد، وانا في هذه الغابة هذه عا بوحدي تنجري. يا ساتر يا رب، الحمد لله. والله العظيم لا خرجت منها، ولكن ما تعرف دابا طيحه شي مسطي، هذا هو المشكل. شي flip اللي يقدر يهجمك ولا شي حاجة. المهم التعاليق ديالكم غادا تكون سخونة، انا عارفها، وخصوصا من عند الاصدقاء القراب ليا ولا العائله. ما كاين مشكل، التعاليق كلها مقبولة من عندكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. كما شفتوا ورا هذيك الشجرة كاين هذاك السقع ولا القيطون ديال ذاك السقع. المهم دابا غنمشيو نكملوا الجريه ان شاء الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، يلا نشوفكم بعد.